عسلامة عسلامة، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم العرض نتاعنا مميز على الاخر، خاطر مش ديما نشوفوا حاجات كيف ما هكا. العرض نتاعنا علاش مميز؟ واليوم الفيديو نتاعنا مميز باش نحكي لكم على فازا وطرق ربح، كيف تربح شوية فلوس اذا كان عندك business وتلوج على fonds de commerce والا تحب تلوج على local الكرا. donc d'un coup باش نعطيكم الفرق ما بين تشري حاجة، تكري حاجة جديده، معناها local جديد مازال ماهوش خادم قبل، وما بين الفرق كونه تشري fonds de commerce. شنو هو الفرق؟ باش نحكي لكم عليه في وسط الفيديو، وتويكا باش لازمكم تعملوا دوره في وسط المحل هذايا. entre temps نحكي لكم ونفسر لكم les détails الكوليكا اللي تنجم تربحكم برشا وقت وبرشا فلوس. نبداو تويكا ساعة مع بعضنا باش نشوفوا البلاصه. احنا موجودين في المنيهله في تونس، ولاية اريانا. بلاصة تحفونا برشا، accessible على الكياس directement، خطوة على l'accès نتاع l'autoroute و rond-point نتاع Géant. donc نجيو لهنا مع بعضنا باش نلقاو روحنا في قدام المحل التجاري اللي اليوم قاعدين نبيعوا في الاصل التجاري. مش انا نبيعها، كاش نحط لكم numéro صاحب العقار directement باش نجموا تتواصلوا معاه. شوفوا ما شاء الله الوساعه اللي باش نلقاوها في وسط ال propriété نتاعنا اليوم، ال fonds de commerce نتاعنا اليوم. donc espace واسع باش نلقاو juste مقابل دار الفيات. فما des activités، plusieurs activités باش نلقاو موجودين في وسط المكان. المساحة الجمليه حوالي 350 متر مربع، سعره مطروح في السوق 135 ألف دينار، و الكراء كل شهر 3500 دينار باش نلقاو سعر ال location. باش نفسر لكم تويك علاش يساعدك كون تشري fonds de commerce خير من اللي تشري حاجة جديده. عملت l'inspection تاعي قبل ما نجي لهنا وشفت قبل ما ندخل يعني المحل وشفت les locaux commerciaux قداش يمشي كراهم، نلقى اللي الاسعار بتاع مساحة تاع 300 350 متر مربع تلقاهم يفوتوا ال 5000 دينار في الكراء في الشهر. donc d'un coup لهنا يجي السبب الرئيسي اللي يخليك تفضل كونه تشري fonds de commerce خير من اللي تكري local جديد. علاش؟ على خاطر local جديد كي باش تكري باش يعطيهولك déjà سقف وقاعه، وباش يعطيهولك زاده معناها ماهوش aménagé، يعني من غير حيوط من غير mastic، عادي تلقاه لوطا ciment وسقف ciment. donc l'aménagement وال finition تقعد ديما على الكاري، donc الكري تلقاه غالي شوي. donc تجيك تشري fonds de commerce تلقى روحك رابح l'infrastructure اللي تحطت في وسط العقار، من l'installation تاع الضوء، دينيا كوليكا، ال plafond، كل شيء اللي باش يبيع لك ال fonds de commerce مش باش يخزهم معاه، donc باش يخليهم لك. donc تولي انت رابح l'aménagement ورابح الكاريه الرخيصه. توا نكملوا مع بعضنا لل premier étage ونشوفوا l'avantage توا اللي عندنا في البنية هذيا، في ال fonds de commerce هذايا، اللي هي البنية الكوليكا مستقلة بذاتها. يعني باش نلقاو ال rez-de-chaussée، premier étage، وحتى التراس الفوقاني اللي هو سطح ينجم يكون aménagé، تنجم تكون salle de sport البنيه، نجم تكون ما نعرفش اي حاجه تنجموا تعملوها لهنا، خاطر les potentiels الكوليكا موجودين. هاك تشوفوا معايا في الرؤية من هنا ال local نتاعنا exposé على الطريق الرئيسي، معناها يتشاف، فماش حتى حد يتعدى من الكياس ما يشوفوش. هذا وحده déjà يزيدوا في ال cote نتاعو، يعني يزيدوا في ال valeur نتاعو. علاش؟ على خاطر راهي publicité gratuite، معناها هكا توا العباد تخلص في sponsoring وكل شيء على ال vues، donc باش العلامة التجارية تتشاف. donc d'un coup هنا عندنا publicité gratuite، الكياس تاخذها direct، كل يوم يتشاف ال local نتاعك وتشوف العلامة التجارية وال brand نتاعك. هذا علاش l'emplacement مهم جدا. donc هذا السطح نتاعنا والتراس كيف ما قلت لكم، شوية aménagement تولي بلاصة لهنا قاعد نجم تعمل فيها كيما قلت لكم قهوه، صالون، ما نعرفش شنو نوع l'activité اللي تخمموا فيها. حطونا في les commentaires les activités اللي peut-être يتناسبوا هكا مع المحل هذايا. هاك تشوفوا معايا بنية indépendante خاصة وحدها. نجيو من هنا ونرجع مع بعضنا نلقاو روحنا في ال premier étage. donc عقار تحفون ياسر مدخم، finition هايله. donc هذا كوليكا هذوما الحاجات اللي تربحهم في وسط. L'opération كيف ما علاش تشري fonds de commerce وما تمشيش تكري حاجة حاضره، يعني حاجة جديده. يعني اول حاجة الكري تلقاها غالي، الكري كل عام يزيد، وسوم ال marché déjà في قاعد يكمل بالكدا بالكدا في تونس، على خاطر نعانيو من التضخم، والناس كل تشوف في الاسوام كيفاش طايره. حتى مازال كان الباجيت 200 فرنك، الباقي كل طايرين الاسعار في سماء. خاطر المواد نتاع البناء زاد كيف كيف. توا راهو اللي باش يعمل l'aménagement نتاع local كيف هكا ما تفكوش ربي من 80 مليون finition برك. donc هكا تشوفوا الشباك برك هذوما تقريبا ب 10 ملايين مع بعضهم. donc بدنا نكون 10 و10، شوف قداش يطلعوا هذوما شبابك، هو 20 مليون. donc هذا هو. donc خليت لكم رقم صاحب العقار directement، تنجموا تشوفوه في صندوق الوصف والا في العنوان، تلقاو ال numéro directement، تنجموا تتواصلوا معاه باش هكا تاخذوا فكرة كامله. peut-être ضيعت حاجه، نسيت حاجه، نجموا directement تتواصلوا مع صاحب العقار directement. حاصيل merci infiniment ونشوفكم في الفيديو الجاي.